ازيك يا ست الكل؟ في الفيديو اللي فات كلمتك عن اشهر اسباب الكحة والسعال عند الاطفال. في الفيديو ده هكلمك عن علامات الخطر مع السعال والكحة وازاي تتعاملي معاها بشكل صحيح، فخليكي مركزة معايا كويس جدا وتابعي الفيديو ده. السلام عليكم واهلا وسهلا بكم في فقرة صحة الاطفال وحديث الولادة من برنامج سبيس تون مام. معاكم الدكتور محمد دسوقي، اخصائي طب الاطفال وحديث الولاده. هكلمكم ان شاء الله النهارده عن علامات الخطر المرافقه للكحه والسعال عند الاطفال. في البدايه لازم انوه ان العلامات دي تستدعي الذهاب لطبيب الاطفال او للمستشفى فورا، ومش لازم الطفل يظهر عليه العلامات دي كلها. لو الطفل عنده علامه واحده او اكتر من العلامات اللي انا هقولها دي، لازم تروحي للمستشفى او للدكتور بدون تاخير. نبدأ بالعلامة الأولى. لو كان الطفل بيكح وعمره أقل من 6 شهور لازم تروحي للطبيب. ليه؟ الأطفال الصغيرين أقل من 6 شهور حساسين جدا للتعب وخاصة الكحة، ممكن حالتهم تتدهور بسهولة. علشان كده لو طفلك عمره أقل من 6 شهور وبيكح ما تستنيش عليه وخديه للدكتور بسرعة. تاني حاجة، لو الطفل عنده ارتفاع في الحرارة أعلى من 38.5 درجة. تالت حاجة، لو الطفل بيكح كحة معاها بلغم أو مخاط لونه أصفر أو أخضر أو مدمم. رابع حاجة، لو الطفل عنده صعوبة في التنفس من أي درجة. إيه درجات صعوبة التنفس؟ 4 درجات. أول حاجة النهجان، أو إن الطفل يبقى نفسه سريع عن المعدل الطبيعي على حسب عمره. تاني حاجة إن عضلات التنفس بتاعة الطفل تبقى بتشتغل بشكل شديد بشكل عنيف، هتلاقي صدر الطفل بيدخل لجوه ويخرج مع كل نفس الطفل بياخده. تالت حاجة يبقى فيه أنين مع التنفس أو الطفل بينت، هتلاقي الطفل مع النفس أه أه. النتة دي وجودها تعني إن الطفل عنده صعوبة في التنفس من الدرجة الثالثة. الدرجة الرابعة والأخطر هو إن الطفل يبقى عنده زرقة في الشفايف أو تحت اللسان. خدي بالك، كل ما زودنا درجة صعوبة التنفس كل ما كانت حالة الطفل أشد وأخطر، فما تستنيش إن الطفل ينزل للدرجة الثانية أو الثالثة. مجرد ما تلاقي الطفل في الدرجة الأولى يعني نفسه سريع يعني بينهج، روحي للدكتور أو المستشفى من غير تأخير. العلامة الخامسة، لو كانت حالة الطفل العامة متدهورة، يعني الطفل عنده إعياء شديد جدا، أو درجة وعي الطفل مش كويسة مش طبيعية، الطفل نايمان جدا زيادة عن اللزوم. العلامة السادسة إن الطفل يبقى بيكح كحة معاها تزييق في الصدر، هتسمعي الصوت ده مع نفس الطفل. العلامة السابعة، لو طفلك بيكح وهو أصلا عنده مرض مزمن أو عنده مشكلة مزمنة، يعني الطفل مثلا عنده عيوب خلقية في القلب أو عنده مشاكل في الكلى أو عنده مشاكل في الكبد أو عنده أي مشكلة مزمنة في جسمه، الطفل ده لازم يروح للمستشفى أو للدكتور بدون تأخير. العلامة الثامنة، لو الطفل عنده كحة شديدة جدا لدرجة إنها بتصحي الطفل من نومه، يعني الطفل مش عارف ينام بشكل متواصل، بيصحى يكح جامد. العلامة التاسعة، لو طفل رضيع عنده كحة ومش عارف يرضع، مش قادر يرضع، مش قادر يكمل رضعته، دي أحد علامات صعوبة التنفس عند الأطفال الرضع. العلامة العاشرة، لو طفلك شرق وقعد يكح بشكل عنيف جدا وبعدها الطفل بقى بينهج أو بقى بيكح أو نفسه مش مرتاح، ده يقولك إن الطفل ده الجسم الغريب اللي دخل في مجرى التنفس ممكن يكون ما خرجش وعامل انسداد جزئي في مجرى التنفس، ولازم يروح للمستشفى أو للدكتور فورا. آخر علامة معانا هو لو طفلك كان بيكح والكحة مستمرة معاه أكتر من أسبوع، هنا لازم تروحي للدكتور يفحص الطفل. دي كانت أهم العلامات اللي لو ظهرت على طفلك علامة واحدة أو أكتر من كده لازم تروحي لطبيب الأطفال أو للمستشفى بدون تأخير. وده كان الفيديو بتاع النهاردة، يا رب يكون عجبكم. ما تنسوش تعملوا شير للفيديو. لو عندك أي سؤال اكتبوه لنا في التعليقات، ولو عاوزة تعرفي أكتر عن عالم الأمومة ما تنسيش تنزلي تطبيق سبيس تون مام.